شخص من اصدقائي، فهو يحب، هسه يحب، طبيعي انه العراق كله يحب اغلبه. زين، هو حب وهو متزوج. زين، هو اللي يحبها متزوجه. هنا المشكله. تلاقى وياها وين؟ فهو رايح للفاتحه، زين، وهي ما اعرف طالعه من الفاتحة او بالفرع مال الفاتحه، فشافها من اول نظره حبها، هي هم حبته، فقدر يتواصل وياها. فكتبت له لوحة بسيطه، فقلت: لا طلابه ونسدها، ولا غزوة عرب ونقوم ونردها، أحب واثنيننا معرسين، تشيل ابني وشلت بتها. سألت عليها قالوا بت هذاك الصوب، جاب الصوبنا هالحسن ما عدها. كون بطيفة واعدها، وطلع جروح اعددها، واجيب جفوف اللي تشدها. انا لو حاكي ويا نسوان كا حشمت جارتها، تود اخبار من عنده وتجيب اخبار من عندها. الله.